قاموا أهل العوجة عساهم بالمعزة في الوجود، عرين سود يغيب أسد يجي عقب الأسد أسد، بقيات تليف الضرورة مال دولتهم حدود، الله جعلهم لأمة الإسلام سادات وسند، أبو فهد سلمان بن عبد العزيز بن سعود. قاموا أهل العوجة عساهم بالمعزة في الوجود، عرين سود يغيب أسد يجي عقب الأسد أسد، بقيات تليف الضرورة مال دولتهم حدود، الله جعلهم لأمة الإسلام سادات وسند، أبو فهد سلمان بن عبد العزيز بن سعود. سلمان بن عبد العزيز بن سعود أخو فهد، وش الجديد؟ وش الجديد؟ وهم هل الفزعات وافين العهود، سلمان وعبد الله وفهد كل محرر له بلد، وعيالهم في نخبة الضباط قدام الجنود، مثل الحرار اللي لجى الموسم تبدى بالهدد، ولد فخر وأخو فخر وأبو فخر لين الجدود، المملكة بيت العرب والبيت سيسان وعمد، يا جابر الأحمد عسى مثواك جنات الخلود. المجلس يا جابر الأحمد عسى مثواك جنات الخلود، المجلس اللي شرت به باقي لعله للبد، وبشرك كنت ولا زلنا على ذيك العهود، صغيرنا يكبر لجل لازم وشايبنا ولد، بقيات تليف الضرورة مال دولتهم حدود، الله جعلهم لأمة الإسلام سادات وسند، للواحد اللي مال غيره تنزل الهامة سجود، نحصي عدد نهلك بدد، ولا ندع منهم أحد يقول أبو هذال، يا طيار عادتك الصعود، الله يطول عمر أبو هذال، وأقوله بعد لغابت الشمس أشرقت، يقول أبو هذال يا طيار عادتك الصعود، الله يطول عمر أبو هذال، وأقوله بعد لغابت الشمس أشرقت، شمس المحرك والوقود، لين أشرقت بر وسما شمسين والراقد قعد، يعود سرب وينطلق لآخر ولا سدد يعود، وما النصر ولا الشهادة حق ومن الله وعد، المملكة ما تحتري شكرا من النذل الجحود، انعاش ما ضمه لحد ومات في عينه رمد. المملكة ما تحتري شكرا من النذل الجحود، انعاش في عينه رمد ومات ما ضمه لحد، والقصة أكبر من شراذ مجوع ينغزها حسود، من عهد كسرى وانكسار الفرس والفرس بكمد، عاله على الإسلام ومعول هدم بسلوب اليهود، ولهم خلايا نايمة في بلادنا ولهم عدد، الخير يسود وكل داعي شر لا يمكن يسود، في معركة باطل وحق الحق لحزم وجلد، سايسكم سعود وعصيته ما سمعتوا من سعود، ولا انتوا بكفو زعله لزعل قال اخو سعد، وما لا تجيبه طاولات محاورات ولا بنود، يجيب تكفون افزعه ونجيه ببشر بالسعد، ذا الحين حاور سابقات الصوت تحسبها رعود، سحايب انتم طرشار الرهي مطر ولا برد. سلامتكم.